Das ist nur gewartet, das ist nur damals sauer. Thank you.
والله كنا اسمي كريم عصام وصورات الريف بس عشان فلايت جنبنا عشان ما ينفعش خلص وانزل هاتنا وقبتين خلوا عندكم دم وعد بينا بيفرق ما احنا مش عارفين نشوف بس تنزل محمد بطين ناس محمد فوق الناس وده وده على مين Thank you.